عالجة هر طرف دشمن گناه دامان اللہ منظر سرلو حاتم قیامات یومده قصر جوده یا ایتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية نفس مطمئنة يا يلي خداي روز اللطف جوسر منه حسين ذوالقصار يا بذات القصر جمرنا إن كان دين محمد لم يستقل إلا بقتله يا سيوف خزيني أجل يا وجه جذب ما حسين شهادة البغير ممكن بيننا ليك وأنا شهادة ليكم ما حسين وزيان
Amin.